اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره اخرى. الحقيقه كتير بيسالوا على الالكترونيك بوكس وازاي يتحصلوا عليها بالنسبه لفروع البطنه. فروع البطن هي الكارديولوجي، الشيست، اندوكراين، جي اي تي الى اخره. كل ده دلوقتي بقى موجود للتحميل فورا من midlearn.us، الموقع اللي هو نقدر نقول يوتيوب فيور، بنقدر نبص من خلاله على اليوتيوب بس بطريقه منظمه ولذيذه تسهل الامور. لكن بالنسبه للكتب الالكترونيه كلها الان متاحه على صفحه، هحط لكم الرابط بتاعها واللينك بتاعها في البوكس اللي تحت الفيديو وفي الكومنتس برضو. ومجرد ما تكليك اللينك دهيت هتدخل على صفحه تقدروا تختاروا التوبيك وتقدروا تداونلود البي دي اف او الالكترونيك بوك، افضل اسميه، لان لكل واحد منهم تيبل اوف كونتنتس. بتدوس على التوبيك let's say heart failure, rheumatic fever, pneumonia، بتروح واخداك على طول على الصفحه. كعادتنا الالستريشنز بتاعتي اللي بنستخدمها في الفيديوهات هي اللي هتقدروا تذاكروا وتراجعوا منها بسهوله. فعندنا مثلا انا بس هعمل سيرفي سريع على مثلا الكارديولوجي، نتفرج بسرعه على بعض السلايدز اللي هنلاقيها في الالكترونيك بوكس المتاحه. ده حاجه بسيطه جدا، هو حوالي 360 صفحه او قرب 400 صفحه، فده بس اكزامبل بسيط من بعض السلايدز اللي هنشوفها في ماده الكارديولوجي. بالنسبه للشيست ديزيزز موجوده برضو الالكترونيك بوك بتاعها، وعندي هنا برضو تصفح لبعض الصور. دايما الانسان مننا يحب يتصفح ياخد فكره هو هيدخل يجيب ايه. برضو ده الالستريشن اللي استخدمناها في الشيست اللي كلها متاحه عندكم في اليوتيوب شانل بتاعتنا. واللي قلنا بندخل على البلاي ليست الاول وبعد كده نختار انترنال ميديسن ومن جواه نختار فروع البطنه، او اللي عاوز فاست ميزد ريفيو هي برضو نفس الامور. فكل دي حاجات متاحه عندنا كالستريشنز داخل مذكره الشيست المتاحه برضو للداونلود دلوقتي. برضو الهيماتولوجي معمول ومتاح، ودي اكزامبلز من السلايدز بتاعته. الهيماتولوجي من المواد الجميله والمهمه جدا. الاندوكراين، وده اول موضوع بداته في حياتي في ميدليرن وبعتز بيه جدا لاسباب معينه بحكيها لكم بعدين. عندي هنا هو بعض امثله من الاندوكراينولوجي، الليكتشر illustrations. على فكره هي مش مجرد illustration، يعني ممكن الواحد يذاكر مذاكره كامله منها ويضيف عليها كم كلمه لو حب، لكن هي كامله ما هياش illustrations بمعنى حاجه، لا ده كل النقاط موجوده فيها كامله، هي بس شكلها كده، ده الستايل بتاعي وبتاع شرحي. فهنا هوت عندنا هوت هنبص نلاقي الاندوكراين كلها الحمد لله موجوده. الديابيتس كفرع لوحده برضو موجود، بالاضافه للاندوكراين فرع مركزين عليه في الديابيتس، ودي اكزامبلز من الالستريشنز بتاعته. هنشوف كده اهوت برضو عندنا الجاسترو انترولوجي موجود، الالكترونيك بوك بتاعه الاي بوك، تقدروا تقتنوه، تدخلوا على اللينك اللي هحطها لكم هتبصوا تلاقي على طول بقت البروسيس سهله، انك بتدوس ممكن تعملوا كارد وتضيفوهم كلهم على بعض لو حد عايز. هنا هو برضو دي illustrations من الاكزامبلز اللي هنشوفها في الجاسترو انترولوجي الكترونيك بوكس، واللي هي موجوده داخل الفيديوهات بس جوه الشرح بقى انا واخدها كاي بوك عشان المراجعه السريعه في الاخر من الالكترونيك بوك بتبقى اسهل بكتير جدا بعد ما الواحد يسمع شرح الفيديو. عندي هنا النفرولوجي ماده جميله جدا، وموادها الرئيسيه الجلوميرولونفرايتس، النفروتيك، الاكيوت رينال فيلير، والكرونيك رينال فيلير الى اخره. كل دي حاجات متاحه عندنا في الميدليرن، والالكترونيك بوكس دلوقتي فيها كل الالستريشنز دي وتقدروا تذاكروا منها بمنتهى السلاسه على السيلفون، على التابلت، على الكمبيوتر. الروماتولوجي ماده محببه جدا وانا بعزها يعني قوي الحقيقه. الروماتولوجي، الروماتويد، اللوبس، الاوستيو ارثرايتس، الانكيلوزنج سبونديلايتس الى اخره، كل دي موضوعات عندنا في الروماتولوجي. وبرضك ما ننساش النيورولوجي، اضيف اخيرا كاملا حوالي قرب فوق ال 500 صفحه نيورولوجي، حاجه من اجمل ما يمكن. كل الامراض العصبيه مشروحه، وعندنا الفيديوهات بتاعتها موجوده على اليوتيوب لما تدخلوا بلاي ليست وتختاروا انترنال ميديسن، تتحركوا السهم اللي على اليمين او تحت في السيلفون هتوصلوا للنيورولوجي، وتقدروا ده الكتاب بتاعه تقدروا تتابعوا منه لو داونلودنج الكتاب عندكم.
برضه السايكاتري موضوع مطلوب جدا دلوقتي كجزء من البطنه في كثير من الامتحانات، المعادله الامريكيه، الMRCP، الزمالات العربيه الى اخره، بالاضافه للبكالوريوس العادي. فالسايكاتري موجود بشرح لذيذ جدا، قد لا يتصور احد ازاي السايكاتري اتحط illustrations، لكن اهو اتحط كإلستريشن جميله جدا هتعجبكم، وهتبصوا تلاقي الموضوع في غايه الجمال، وكل محاضراته موجوده عندنا. يعني اللي هيذاكر المحاضرات او يسمع الفيديو مجرد يذاكر ويراجع من دي لحد ما نعمل لكم الكتب اللي الورقيه باذن الله. ولكن هنا في كتير قوي يذاكروا زي الفل من على السيل فونز، وكل السلايدز دي هتبقى مكبره لان دي انا عاملها بصغير عشان تتشاف مجموعه. سايكاتري له منه كويك ريفيو، من احلى ما عملت في حياتي الكويك ريفيو سايكاتري دي نظام اسئله زي الECG كويك ريفيو كده، الاسئله السريعه واجاباتها من خلالها نراجع كل ماده السايكاتري والادويه اللي بتستخدم فيه والدراج انتر اكشنز الى اخره. والحقيقه على بعضها كده من اجمل المراجعات اللي انا عملتها بالنسبه لكثير في مراجعه السايكاتري. فاحنا عندنا الكارديولوجي، الشيست، GIT، نيورولوجي، اندوكراين، دايابيتس، سايكاتري، هيماتولوجي، كله بقى موجود الكترونيك بوكس. تدخلوا على midlearn.us او اللينك اللي هحطها هنا اهوت، وهي جزء من midlearn.us. تقدروا تدخلوا وتداونلود الالكترونيك بوك اللي انتوا عايزينهم او تاخدوهم مع بعض. ولكن هي اصبحت متاحه الان، ويا اهلا بيكم معانا دائما، والى المزيد دائما في midlearn. قريبا اخبار وحاجات جديده، موضوعات جيده جدا نازله باذن الله قريبا. شكرا جزيلا والى اللقاء.